إذا ما عم بتوصل للهدف ركز معي، لأنه هيدا الفيديو خاصة لإلك. اليوم رح يكون موضوعنا عن قديه ممكن فردك يوصل ولأي مدى بيوصل. في كتير بيجوا بيقولوا لي حكيم أنا بدي السائل المنوي يربح مباراة الأولمبيك، واحد تاني بيجي بيقول لي أنا بدي طرطش السقف. كل واحد عنده فانتزي براسه وحر فيها وبده يطبقها. لهيدا السبب قررت أعمل الفيديو لنحكي بطريقة علمية شو الاشياء يلي بتأثر على الأزف وعلى أي مدى ممكن يوصل الأزف. وخليكم معي لآخر الفيديو لأنه رح تتفاجئوا لأي مدى ممكن تقدروا توصلوا. بس القصة وين؟ إنه بدكم تتخيلوا في مدفع بين إجريكم، بدكم تعرفوا تتصايبوا مزبوط لتقدروا تصيبوا الهدف. قبل ما نحكي مسافات وعلى مدى ممكن الأزف يوصل، خلينا نحكي الطريقة البيولوجية اللي بيصير فيها الأزف. بدكم تتخيلوا جسمكم عم بيحضر لاستعراض ألعاب نارية، وهيدا كله تحت سيطرة جهاز العصبي يلي هو شغلته إذا بدكم فريق التكنيكال يلي مسؤول عن توليع ألعاب النارية. بجهاز العصبي في عنا 2 سيستم، واحد بسموه باراسيمباثيك وواحد سيمباثيك. الباراسيمباثيك هو اجمالا المسؤول على انه الشخص يتصايب، لان بس بدنا نقوس اول شيء لنقدر نصيب بدنا نكون عم نتصايب على الهدف. بدكم تتخيلوا انه الباراسيمباثيك سيستم هو المسؤول عن نتصايب على الهدف، والطلقة النارية بتصير بواسطة جهاز السيمباثيك. رح اشرح لكم اياها مراحل، وهي مرحلتين. اول مرحلة هو التحضير، الإيميشن فيز. يعني بدكم تتخيلوا انه حطينا رصاصة وعم نخرطش، عم نحضر حالنا لنقوص. هون شو بيصير؟ السائل المنوي بيترك الخصية وبيروح بواسطة أنابيب لينخلط مع سائل بتفرزه غدة البروستات، وهيدا السائل هو مسؤول انه يغذي السائل المنوي ويعطيه كمان بعض الحماية. هيدي فيز التحضير يلي هي كأنه عم نعمل كوكتيل سبيسيال، ومتى ما عملنا هالكوكتيل وخلطناه ببعضه صار الكوكتيل جاهز انه يطلع، او صار وقت نقوص، او صار وقت البيج بانج. كيف بيصير البيج بانج او كيف بتصير الطلقة؟ الطلقة بتصير من وراء ضغط عضلات بقاع الحوض، وهودي العضلات بيعملوا 10 ل 15 طلقة اجمالا بوقت النشوة او الاورجازم. هلا اغلبية الفوليوم او اكتر كمية بتطلع واكتر شي بتوصل هي اول كمية باول طلقتين بيصيروا، وهديك الكميات بيجوا وراها. واذا بتلاحظوا بس يبلش الاورجازم ما رح فيكن توقفوه، لانه هيدا شي انفولونتري ما فيكن تتحكموا فيه. هون بيكون هالسيستم العصبي الثاني اللي حكينا عنه السيمباثيك سيستم ودى الاشارة انه قوص. اذا بدي الخص لكم الميكانيزم كيف عم بيصير، هو مرحلتين. اول مرحلة لنطلق الصاروخ هو نحضر الفيول ونجهزه، وتاني مرحلة بيجي البلاست او الطلقة. عم نقول صاروخ ايه مزبوط، لانه السرعة ما تفكروها بطيئة. حسب الدراسات سرعة القذف هي 5 متورة بالثانية، او اذا بدنا نحولها بتطلع تقريبا 17 ل 18 كيلومتر بالساعة، يعني اسرع مما انتو فيكن تركضوا. هلا بعد ما قلت لكم قديه فيكن توصلوا، مشان هيك اذا لهلا عجبكم الفيديو خليكم معي وما تنسوا تعملوا سبسكرايب، لانه هالمعلومة وعدكم فيها وواصلة. شو في بقلب سائل المنوي؟ مثل ما قلت لكم هو كوكتيل محضر بطريقة فنية. خليكم معي لتعرفوا شو التكوين. اول شيء اكيد في حيوانات المنوية، وهودي حيوانات المنوية بدكم تعتبرون هن ابطال السباحة اللي بده يروحوا يصيبوا الهدف. حيوانات المنوية بيكونوا بس 5% من سائل المنوي، غير ما البعض بفكر منهم هن الاساس ككمية. الاساس الكمية بتجي من السيمينال فيزيكول والبروستات. السيمينال فيزيكول بتفرز الانرجي درينك او البروستات. هودي الانرجي درينك لابطال السباحة
ليقدروا يسبحوا مسافات ويوصلوا على الهدف. والسيمينال فيزيكل هو بيكون أغلبية الفوليوم أو الكمية تبع السائل المنوي، لأنه بيشكل 65 ل 75% من الكمية. البقية بيجي من البروستات وبيشكل 25 ل 35%. والسائل اللي بتفرزه البروستات هو سائل الكالاين ليخلي أبطال السباحة يحاربوا الأسيديتي يلي بده يمرقوا فيها ليقدروا يسيبوا الهدف. بضل عنا كمان قسم بسيط جدا أقل من 1% بيجي من شيء اسمه كوبرز جلاند. هودي موجودين بمجرى البول، وهودي دورهم ينظفوا المجرى، لأنه مثل ما قلنا نحن حطينا الصاروخ وبدنا نطلقه، بده يكون المجرى اللي بده يمرق فيه الصاروخ كله نظيف ليقدر يطلع بقوة ويسيب الهدف. بملخص مفيد، هالكوكتيل معمول من الأبطال الأساسية اللي هن أبطال السباحة، وفي عنا ستاف يلي إجمالا معهم بيساعدهم ليربحوا السبق. كمان بدكم تعرفوا شغلة مهمة، إنه سائل المنوي كميته هو 3 ل 5 مليلتر. يعني بس تحضروا لي فلومة إباحية وتشوفوا حدا حمم التاني بسائل المنوي، هيدا شيء مبالغ فيه ومنه مزبوط. إجا وقت نحكي مسافة وسرعة يلي كلكم ناطرينها. بالأحرى أغلبية العالم، يعني 75% من العالم، بس يصير عندهم أزف ما بيقذف أكتر من 2-3 سنتي، وهيدا هو المعدل الطبيعي. عنا ربع العالم 25% الأزف بيوصل معهم من 10 ل 30 سنتي. هلأ الحالات يلي بتحضروها بفلومة الإباحية هي كتير قليلة وفي بعض العالم، ولكن هودي outliers بنسميهم، يعني exceptional، يعني ناس مميزة إذا بدنا نقول، ممكن يوصل الأزف عندهم من 2 ل 3 امتار. بس 2 ل 3 امتار منا شغلة صغيرة. يعني إذا أنت بتوصل من أول الأوضة لآخرها، أنا بنصحك تتواصل مع الناسا، لأنه ممكن يستعينوا فيك لإطلاق الصواريخ. هلأ عالميا في وورد ريكورد معمول، قدر شخص يوصل 5 امتار و70 سنتي، وكانت سرعة الأزف عنده 68 كيلومتر بالساعة. يعني بيقدر يعمل سبق مع سيارة. ما تستهونوا هيك سرعة. هلأ حقيقة هيدا الشيء ما تصور، ولكن موجود بقلب الورد ريكورد. يعني ما في إثبات عليه 100%، ولكن الورد ريكورد هو 5 امتار و70 سنتي. يعني هيدا بوصل أكتر من أول الأوضة لآخرها. الشخص يلي عامل الورد ريكورد اسمه هورست شولتز، وهو يلي نازل بالجينيس بوك. بس حقيقة مثل ما عم نقلكم هول الاشياء مش حقيقية. إذا بدنا نرجع للواقع، الواقع هو إنه الأزف بنق التنقيط على راس القضيب ممكن يقذف كم سنتي لقدام، وفي ربع العالم بوصلوا من 10 ل 30 سنتي. هلأ شو هن الاشياء يلي بتخلينا نقذف أكتر؟ حقيقة ما في دراسات واضحة على شيء، ولكن يلي معروف إنه العمر كتير مهم، لأنه شو بيكون الشخص صغير شو بيكونوا العضلات قوية، خاصة عضلات قاع الحوض، لأنه مثل ما حكينا أول الفيديو هن المسؤولين على الطلقة إنه يطلقوا الأزف. في كمان شغلة كتير مهمة، الشخص أي متى ممارس قبل بوقت. يعني إذا له فترة منه ممارس، هيدي كمان شغلة بتأثر وبتساعد إنه الأزف يكون أقوى. وكمان شغلة مهمة هي التحمية. مثل ما قلنا نحن منخرطش وبعدين منقوس. إذا كان وقت التخرطش استمتعنا فيه اللي هو وقت الإثارة، أوقات هذا الشيء ممكن يوصل لأزف على مسافة أطول. بس كمان مثل ما عم نحكي، الحقيقة هي منا 68 كيلومتر بالساعة، الحقيقة السرعة هي 18 كيلومتر بالساعة، والمسافة هي 10 ل 30 سنتي. في شغلة مهمة بنصحكم فيها، ما تنغشوا بفلومة الإباحية، لأن بس تشوفوا كميات هائلة من سائل المنوي أو كمان مسافة مبالغ فيها، مش عطول بتكون الشغلة مزبوطة. بالنهاية فلومة الإباحية هن للتسلية، منن شيء أكاديميك أو إدوكيشنال أو منن للثقافة. أوقات بغيروا الأنجل، بيصور لك بطريقة يبين الأزف موصل أطول، وأوقات ذات المشهد بياخدوه بكاميرتين 3 ليبين إنه الأزف
كان وقته أطول أو كانت الكمية أكتر. يعني مثل ما عم نقلكن فيكن تحضروا بتتسلوا فيهم، بس هودي منن الحقيقة. إذا عجبكن هيدا الفيديو ما تنسوا تحطوا لايك وسبسكرايب، واكتبوا لي بالكومنت انتو ع أي مسافة بتقذفوا.